بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله نتلاقوا في هذا الموضوع الثاني ولا الفيديو الثاني، مقطع نكملوا تكملة يعني الشيء اللي كنا بديناه في الفيديو الأول. أولا يعني نسيت باش نذكر يعني أسباب يعني باش نقوموا بهذا الفيديو. كاين واحد يعني كما نقولوا على يعني تبعا ولا بالنسبة يعني للمهندس المعماري العربي المصري المعروف حسن فتحي. يقول في واحد المقدمة في واحد الكتاب، يقول باللي أسباب تدهور العمران في البلدان العربية بصفة عامة هو غياب النقد البناء. يعني يصرى بزاف وين الناس تبني باغ اكزومبل، حتى وانك تكون منشآت يعني قوية الحضور كما نقولوا دي زيكيبمون ميم ستركتورون، ما يكونش ناجح فيها البناء، ولا مثلا الفكرة المشروع كذاته يكون ناجح بصح السويفي يعني نحسوا بلي كاين دي ديفو كلش، ويغيب النقد على يعني على المهندس المعماري ولا على المؤسسة الإنجازية. بصفة عامة غياب النقد يؤدي إلى تدهور هذا العمران بصفة عامة. وبانطلاقا حنا ان شاء الله كما كنا بدينا في الفيديو الاول، قلنا بلي العمران بتدهور بزاف رانا روطر بزاف، وبالتالي حنا ما غاديش نوصفوا كاع ولا كنا باغيين نوصفوا نلقوا حنا يعني ننتقدوا اكثر من ان نشكر. لماذا؟ كما قلنا فهمتكم في الفيديو الاول ان باللي تدهور العمران بشكل كبير يعني الشيء اللي بناه في فرنسا يفوق يعني قرن قبل، يعني يفوق بشكل كبير ورهيب الشيء اللي رانا نبنوه حنا دروك. احنا ما نزيدوش، يعني كاين اضافات بالشيء اللي يعني كاين اضافات يعني نقدر نقولها بما يخص البناء اللي رانا نبنو دروك. وان الهندسه المعماريه محصوره عالميا، خاطش الهندسه المعماريه سي ان لونغاج انترناسيونال. يعني كيف الفن يعني مثلا كاين الفن الاول الثاني الثالث الرابع، باريزون الرابع هو مش عارف السينما ولا المسرح ولا يعني هذه الفنون محصوره. علاش محصوره؟ باش نقدم خطاب بها للانسان الاخر عبر ولا في القاره الاخرى ولا في البلد الاخر. وبالتالي الاركتيكتور تاني محصوره حاليا راه شكون نابال الاركتيكتور ايكولوجيك. قبلها كان راسيوناليزم، اللي قبلها كاين بوست مودرن، اللي قبلها كاين مش عارف انا مودرن انسي دو سويس. يعني كاين دي كورون اللي تنحصر فيهم الاركتيكتور وين يعني تختلف وكل شيء، بصح كاين كورون. حنا دوك الشيء اللي نبنوه لا ينتمي الى اي تيار. يعني اسمحوا لي، مهندسين معماريين على بالهم هذا الشيء، والسلطات العموميه على بالهم شيء. وبالتالي الشيء اللي نبنوه خاصه في السكن، وحتى معليش دير لوحق المدارس وكل شيء، يعني عباره اجتهادات يزوق فاصات كحكي يعني كي كتر يزوق فاصات، وبالتالي بصح فاصات تاع يعني بغيت نقول بصفه عامه هذا الشيء ما عندهاش علاقه بالهندسه المعماريه. وهذه الخطوره هي اللي ادت بنا يعني باش نتكلموا على الهندسه المعماريه، ونجي انا ان شاء الله عبر هالقناه ان شاء الله ونحيي الموضوع، وتكون يعني موجهه للشعب ولا حتى للدوله ولا السلطات السلطه الرابعه، يعني لما لا اعلام باش ينشر ولما لا. بسم الله نزيدو ندخلوا في الموضوع. كنا توقفنا عند ليكونومي، وكنا نقولنا بلي مثلا علاش الدوله كاين لافتات بسيطه وتقدر تزيد فيهم بزاف في اللوجمون. اولا يعني الهندسه المعماريه لا تسيس الشيء اللي راه واقع عندنا في البلاد ليكونومي باريزون كيما المدير العام للهندسه المعماريه تضبط سعر مثلا. ماشي مثلا كاين هذا الحال على حسب يعني المعلومات اللي جمعتها، ما على باليش اذا كاين اون ميزاجور ولا لا، ولكن يقول لك باللي مثلا في البناء لازم يلقى منها 70,000 دينار جزائري للمتر مربع، يعني تو كومبري صدير الدراسه الانجاز، دراسه الارضيه الجيوتكنيك، الكونترا سي تي سي، دراسه يعني التقنيه ولا المراقبه التقنيه للبناء، الكاي تشارج اللي هو الكاي تشارج سي يو، يعني لازم ما تفوتش 70,000 دينار. لماذا؟ يعني ما بليش لان اسكو امور اداريه محضه، يعني داخله في الايكونومي، داخله في يعني في كما نقولوا تخطيط، ولا باش نوجدوا ان بودجي ولا صدير لابي سكون ابل بارفوا لوتوريزاسيون بروجي ولا ما باليش. يعني هذه المغلفات بشكل يعني نبسط لكم نبسط لكم باش تفهموني. هادو الامور اللي يعني الدوله توجدهم دايره ان بري بوغ لا باز، زعما قال خاصني 60 لوجمون ولا 70 لوجمون، ولا خاصني زعما ما يتسكن اي نضرب 70 في 100 في 100 نضربها في 70 دينار تحلي في باريزون 5 ملاير و400. هي الدوله ما على باليش دايره هذا البري، اسكو سو بور لا باز باش يعني باش تبروغرامي ان مونطون سيبيرمون ادمينستراتيف ولا ياثر. الشيء اللي ظاهر والمؤسف والمحزن ان ليكونومي حاضره بزاف ليطا. يعني المهندس المعماري وكان دير انا كونسيبسيون المفروض ندير لها الديفي تاعها يكون طالع باسكو درت مواد
مواد يعني جودة ولا يعني بيبان ملاح كما لازم يكونوا. ندير باغ اكزومبل دي فوناتر كوم دوف تيتر، ولا يعني بالشكل اللي لازم تكون عليه. يعني سي نورمال بيجي يطلع وما نخدمش، يعني ما نقدرش نربح المشروع. ومن بعد نروح انا اكثر من ذلك. يعني الكاي تشارج كان اعترف وزير السكن السابق عبد المجيد تبون، كان اعترف يعني بوجود اختلالات كبرى على مستوى الكاي تشارج. يعني كاي تشارج اللي يوصل يحدد لي انا شحال ندير طاقه ام متر سير ام متر 10 ولا ام متر 10 سير ام متر 10، ولا بغيت نكبرها ندير ام متر 30 سير ام متر 30، ولا بغيت ام متر 50 ام متر 50 باغ اكزومبل. هذه ولا كاع اللي كانت ريكتونغولاج. من هنا اؤكد ان يعني لي فيناتر فورم بليز او موان كاري و بليز او موان سون دي فيناتر كومون ديراج نوتر. كيفاش نوتر؟ يعني هذه كي ندير انا فيناتر كاري باغ اكزومبل ما تشاركش في الفاصاد. كيفاش ما تشاركش في الفاصاد؟ مثلا حنا عندنا المعروف على ان العمارات عندها سكون ابل لاسبي لور ماسيف. دونك ومعروف عندنا باغ اكزومبل لاسبي لور هذا باغ اكزومبل كيما نقولوا دي زيموبل اللي طالعين. مثلا حنا كي يكون عندنا ان باتيمون فيرتيكال لازم نكون باش بور ليكيليبري جو دي بيان بور ليكيليبري لازم نكون عارفين نحوسوا على لوريزونتاليتي. داكور. لوريزونتاليتي بارفوا باسكو دي فوناس سون دي كرو دي اسباس كرو في لا فاساد يقدروا يساعدونا ويكونوا يعني صدير اوريزونتال دو تيل سونت يديرونا ليكيليبر ما بين لونسومبل كاع تاع الباتيمون لو غاباري كاع تاع الباتيمون كي صدير فيرتيكال، وهذا الشيء ظاهر وباين ولازم له يكون فيرتيكال باغ اكزومبل. بصح اترافال لي فونات صدير لا فورم دي فونات كي تكون اوريزونتال اون اريف ا ايكيليبري نجوستيفيهم ولا نجوكستابوزيهم اون نومبر سوفيزون وتاني دراسه ما بين سكون الفيد و لو بلان يكون عندنا سكون ابل يعني ليكيليبر نوصلوا له. بصح كي ما يكونش عندنا هذا الشيء كي انت تقول لي دير فونات كاري، وهذا الشيء اللي نشوفوه نطلب من الشعب مام ولا كنت انت ما تعرف الاركتيكتور روح ميز كاع العمارات التبنيه كاع اللي فيها لي فوناتر كاري. شوف الفوناتر تقول لك انا دي مانياسيون جو سي با لا تقدروا سي فو بوفي ابيرسوفوار هذا اللي في لا فونات كي تكون كاري تقول للعماره الباقيه في الواجهه تقول انا خاطيني دبري راسك بهذا المعنى. وبالتالي باغ اكزومبل كاي تشارج كيفرض عليا هذا ديجا هذا خطا نورمالمون ما يفرضش عليا لاخاطش كل دراسه كل عماره كل واجهه كل عندها يعني دي تكنيك الارشيتكت عنده دي تكنيك يستعملهم بوغ اريفي ان ريزولتا دوني. بارفوا يكون قادر يكون سكون ابل باسكو حل المشاكل هنا باغ اكزومبل كي قلت لكم فيرتيكال اوريزونتال. هنايا كومون ديراج هنا نحلوا المشكل يعني بار ايكيليبر، يعني نحل المشكل بالضد تاعه. باغ اكزومبل عندي ان باتيمون كي سيطال سور لوريزونتاليتي اون جينيرال انا ندير دي فيناتر العكس بليز او موان صدير واقفين عموديين يعني باش نصدر الشيء العمودي يتيكيليبرا مع والعكس كي يكون عندي ان ايموبل باغ اكزومبل طالع طويل ندير دي فيناتر باغ اكزومبل اوريزونتال الونجي ولا باش تفهموني اوريزونتال صدير اعراض اكثر منهم مرتفعين باش يكيليبرو لي هذاك الارتفاع. وبالتالي هنايا راني نعالج مشكل بالضد، يعني راني نحط حاجه باغ اكزومبل راني نعالج كثره البياض بالسواد، ولا العكس نعالج كثره السواد بالبياض بار كونتراست. ايوا وكاين سكون ابل نعالجو حاجه اون لاسيم صدير هو ليموبل عالي وانا راني باغيه عالي باسكو راني باغيه بيكون صدير كي مارك هذاك ليسباس راني باغيه ستاني ايموبل ادمينستراتيف راني باغيه يكون عنده حضور. دونك نديره هو نعطيه لاوتور ندير لي فونات نديرهم واقفين سكون ابل انا ريغلي البروبليم با اون لاسيمون باش نزيدو نبينوه. صديق كي نقولوا حاجه حنا نسولينيوها ونبينوها للناس اوترومون دي العقل البشري يفهم باللي سي با ان بروبليم، يفهم باللي هذا سي فولي باش حنا نبينوه ونعطوه الكاركتير تاعه باسكو لازم يكون كيما هاك. دونك العقل يقدر يتقبلها. هذا يعني هادو سكون ابل دي استراتيجي صديق لارشيتكت كيفاش يتعامل مع لا فور اون جينيرال. بون حنا خرجنا على الموضوع نولوا الموضوع تاعنا مثلا كيما قلنا لي فوناتر والكاي تشارج. المشكل تاعه كاي تشارج ما حددش غير الغسار يحدد حتى لافور، وهذا هو الكارثه الكبرى. ولقينا رواحنا حنايا يعني عايشين باغ اكزومبل في سكو نابيل ريبيتيتيف سيستيماتيك ريبيتيتيف. كاين مهندسين معماريين مانيش عارف هداهم الله نقدر نقول هداهم الله لاخاطش انا تبان لي ما فيهاش بحث. يعني معروف على يعني على العمارات، معروف على العماره كما قلت لكم انا استنى لاسبي عندها لاسبي تاعها ماسيف لور
يعني نتمشى يا بلو ليشيل هيومان، راني نتمشى حداها تو دان كو صدي ان باتيمون هكاك ماسي بصح سا بو الفير كاين ومنا باسكو يفو رونطابيليزي باغ اكزومبل هذيك لا بارسيل نبنو اون اوتيل اكسيتيرا، هذا حل. بصح لازم اونتر طون نسقموه ولا نريباروه ولا نيكيليبروه ولا دون سو سونس. لو كان تشوفوا باغ اكزومبل مدينه وهران الجزائر العاصمه مثلا، هذو الولايات الكبرى اللي وين المعمر بنا فيها بزاف، كاين سكون ابل لا ديفيزيون. بالك ماركيتوها كاين شاك عماره، كل عماره نقدر نتجرأ ونقول كل عماره فيما يخص لار ديكو. احنا عندنا في وهران يعني شي اللي بنا كما كنت نقولوا بلا التيار الهندسه المعماريه، التيار احنا عندنا في وهران بزاف لار ديكو. لار ديكو كان قديم بكري قبل المودرن وبوست مودرن سي دي سويت. بولي بنا في لار ديكو كاع لي فاصاد تقريبا كاع عندهم لا ديفيزيون دي كورنيش ومزوقين فيهم ان ديتاي انورم، بارفوا يكونوا سامبل بارفوا يكونوا كاينين بصح حاضرين. هادوك لي ديتاي وهادوك لي اتيرو يلفون يسير اسكو لاي هيومان، هذا الانسان العادي اللي راه يشوف يتمشى يشوف بوكو بلوس في لا ديفيزيون. صدير كو لا هوتور تاع الباتيمون مقسومه، ويشوف باغ اكزومبل تاني ميم لي فونات تاع بكري صدير نشوفهم بلي الكادر تاعهم مؤطر باين مسوليني، صدير عنده بريزونس تاعه، كاين دي موتيف كاين دي سي با دي غرادا هكا زواق من الفوق كاين قوس صدير بارفوا كاين عفسه هكا زايده ولا هذا ماشي غير هاك. هذا الشيء وكان لارشيتيك اللي خطط قال لك ما تشوفش في لا بارتي ريستونت تاع لو مور هذاك الاي بي وكلش، شوف لا فينيتر سي كوستان فيد. دونك هنا اون اريف ا سوليني لو فيد وشوف لا ديفيزيون au lieu que ton œil glisse sur la haute elle glisse sur l'horizontale. وهذا الشيء يعني كيما نقولوا باغ اكزومبل المهندسين المعماريين تاع بكري هما اللي يستعملوه لاخاطش هما كيما نقولوا ما بين مرحلتين، انه يبني اونوتير باسكو لازم له يبني اونوتير، بصح هادو الاوتير عندها لاسبي نيجاتيف واحد اخر، دونك يريغليه بهذا بهذا الشيء يدير لها ليكيليب. دونك نلقاوهم بنايات شابين يعني يدير بال فاصاد. كون تروح ديروا سير جوجل اوفراج اون بال فاصاد يعطيكم هذا الشيء، يعطيكم لي كونسيسيون دو تيب اوسمانيان ولا سي دو سويت. زيد ثاني انا بغيت نقول هاد لي زارشيتيكت تاعنا هذا هم الله يطلعوا اونوتير شاو ولاو يديروا كاينه بزاف هذيك لا فينتر كاري كي تكون سوبر بوزي يزيد هو اطار برا هكا غير حدا غير مع لا فينتر خارج تاع 10 سنتيمتر صايو ان كادر هكا كونستروي حبه بريك سي با بعد يحرشوها. لا بغا يديروا اللوح انا يهمني لاني نهضر على ليطار جينيرال اللي يبان للشعب يهود هكا يسولينيو بدات صوت. انا كي نشوف ما نشوفش لا ديفيزيون اللي تقسم لي لوفراج وتريقلها لي، لا نشوف لا هوتير. صدير انا لو كادر هذاك بارفوا يدير لك ان افي يخلي لك الطاقه باغ اكزومبل تاع البروميي ايطاج ولا تاع الداني ايطاج ولا لي دو ويونكادري في الوسط. هي توجور سكون ابل يكري لك تساؤلات، يعني ان افي كي نا با اون ريبونس، ان افي دو تيل سورت وين العقل البشري يسبح معاه بلا ما يفهم، ان افي دو تيل سورت لي يزيد يسوليني لاسبي ماسيف تاع الباتيمون، ان افي دو تيل سورت كي نا غيان افوار افيك لا ريشيرش، ان افي كو يقول باللي هذا الارشيتكت اللي دار هذا الصوالح اللي دار هذا الكادر هذا اللي طالع هكا العمودي هذاك نثبت لكم من هذا المنبر انه ما عرفش ليستوار، ما عرفش اللي مش ما معناها لارديكو، ما عرفش هذيك لا ديفيزيون علاش تندار، ما عرفش وكي ما يعرفش انت كي الباسي تاعك ما تعرفش ما تقدرش تبني ما تقدرش تخدم. خاطر حنا الشيء اللي رانا نزيدوه مهندسين معماريين واسفاه رانا نزيدو بارابور ا اون سوسيتي دوني كو سوا سوسيتي دوني كيما نقول لكم مجتمع كاين كو سوا المجتمع بحد ذاته انسان ولا مجتمع كحد ذاته بناء مدينه وعمران وكذا. يعني صديق انت ما تقدرش غدوه يقول لك واحد بارسيل هاك دير لي سكنو دابا سكننا. لو كان الانسان يحترم عمله نيشان انت لو فات كو غادي تزيد بصح كاين دي دون ما راكش في الصحراء ما راكش وحدك ما راكش في سيباني في الفيد. لو فات كو كاين منا وكاين حداك وكاين باغ اكزومبل دي زوفراج حداك انسي دو سويت، هادو لازم تتبعهم تدي منهم المليح الشيء اللي كنا نقولوا في الفيديو الاول، والشيء القبيح اللي دار من تما جواريك ما تعاودهاش. وبالتالي انا نثبت لكم باللي هذا الشيء ما كانش. وزيد ثاني صبري هذا بالك الارشيتكت كيما نقولوا ما بداش مجهود، بصح حنا ثاني نقدر نقول باللي الكاي تشارج اللي ما يعطيناش ندير
في ألمانيا الدراسة تدي عامين والإنجاز عام. الدراسة عامين يدير كاين شكون ابل ميم شي يخفل بزاف تاني حقيقة تاع المهندسين المعماريين، شكون ابل ليتود اي كونتر ايتود. بارفوا انت دير كونسيبسيون فورس دو ديلي راك مقلق، راك عارف بلي ماكش مقتنع بهذيك الفكرة وكملتها كيما هاك ودرتها ومعليش بوفيك نكمل وتفوت. بصح هي في الحقيقة يكون عندك شكون ابل كونتر ايتود، دير ايش عندها، دير ليتود دير الدراسة ويكون عندك وقت كيما نقولوا دير بوز منك بروجي تخرج كاح منه. ما نقولش تخرج منها باش تروح تحوس، صابو باش تروح تحوس، صابو باش تروح بروجي واحد اخر، صابو باش تريح من هذا البروجي. انا بورفي كو دير فاصل كي تعاود تولي وتشوفها، تشوف نظره واحده اخرى صحيح، تولي بنفس من يعني كما نقولوا من منعش منتعش يعني بدا مورال صافي وكلش، تعاود تشوف تدرك سبحان الله اخطائك نورمال، تدركها في مرحله الدراسه افضل من انك تدركها في مرحله يكون تبنات وندير البيرمي تكونسوي وكلش. الدوله ما تعطيناش الديلي، الكاي تشارج يقول لك بور سي انا اللي يمد الديلي اقل هو يدير لي بوان بلوس، اللي يمد الكو باغ اكزومبل كو دو رياليزاسيون ولا كو ديتود قل يدير نون فيرونسيال. وهذه يتعارض يعني كي نقصوا الديلي في لي زيتود وكي نقصوا ليكونومي صدير البيدجي تاع رياليزاسيون بور سيل نديرو بيبان تاع لوح تاع كرة بلاكي، هذا الشيء يتعارض مع الناس، وبالتالي اخطر من ذلك العقل البشري يمشي بالتحاكي. شيء بالتحاكي يشوف حاجه يديبوندي سولو ولا يديبوندي كيفها، يديبوندي زعما يدير كيفها، يشوف حاجه يتعلم منها ويديبوندي ويخدم كيفها، ولا يشوف حاجه يديبوندي عليها. حنا لو فات كل انت المواطن هذا اللي تدخل تعطيه سكن سامبل، دي بارواس سامبل، فاصاد سامبل، البيبان سامبل، نتكلم على اللوجمون سوسيال ما الان بي كاع دخلهم كاع لي فورم غوفرنمونطال ميم ادي هادو لي فورم سامبل وزعما قضيه واش زي الشيء اللي زيد فيها لي زيمابل لي زاسونسور ولا لا زاسونسور مع سي كوا في 2017 لاسونسور و سي كوا باغ اكزومبل دال دو سول باسكو هادي فيها دال دو سول و لي اسكالي او ماربل ويا الور سي با زين ديفيرونس. انا عندي متبلي عندي كاع سكن كاع سوسيال في الجزائر